السلام عليكم الشيرات، ان شاء الله تكونوا غاية. نرحب كاع les abonnés جدد، نقول لكم مرحبا بكم، ان شاء الله تعجبكم la chaîne تاعي، و les abonnés تاعي وقت نقول لكم موت عليكم. شيرات راني حشمانه بزاف منكم parce que مانيش نجاوبكم على les commentaires تاعكم، وسمحوا لي بزاف ما عنديش الوقت باش نجاوب. des fois نجاوب، des fois ما نجاوبش. فاني بغيت نقول لكم ان شاء الله تبارطاجوا لي la chaîne تاعي مع la famille تاعكم ومع les amis تاعكم باش la chaîne تاعي تكبر ونولو une famille. شيرات ما تحشمونيش، وعلى جالكم راني مكملة اليوتيوب. donc هنايا راني رايحة نبارطاجي معاكم روتين صباحي متنوع، donc ان شاء الله تشوفوه لي حتى في التالي شيرات. donc هذا الفيديو اللي غادي نحبس معكم حتى القهوة تاع العصر. هنا راني وريت لكم الحال كيفاش كان بزاف شباب الشيرات، وما بارطاجيش معكم الصباح شربت قهوة وش درت روتين هذاك تاع الصباح parce que ما قدنيش الوقت. هنايا بديت ب la chambre تاع ماما parce que كانت شوية مربشه، بغيت نخملها هي الاولى. donc هنايا قلعت دوك المخايط، نفضت le drap، وهنايا راني رايحة نقلع هاد الصوالح كانوا فوق la commode. حكمت les lingettes باش نمسح الغبرة الشيرات. donc الغبرة راهي كارثة، مسحت الغبرة. donc la commode نمسحوها 3 خطرات في النهار. الغبرة ما تامنوش عقلكم. après رحت الجهة تاع بابا، donc هذوك الصوالح كاع راني قلعتهم وعاودت مسحت الغبرة فاني. donc هنا راني نقلع في الصوالح. après حكمت les lingettes وراني نمسح، وهنايا راني نستف في الصوالح اللي نسحقوهم باش نستفهم في بلاصتهم. donc هنايا هاد الصوالح كاع ما يجوش في la chambre presque، à part les chargeurs نديرهم في القجر parce que نسحقوهم. donc هذا البارفان تاع بابا، donc راني غادي نديرها بلاصة parce que ما عندهش بلاصة باش يحط صوالحه. salle de bain presque تاعي انا، هذا ما كان. donc نسقم الصوالح هنايا. هادو les chargeurs راني غادي نديهم في القجر. التليفون حطيته له فوق القجر كيما راكم تشوفوا. هنا راني خملت la chambre تاع ماما، après راني غادي نصلحها. رحت نخمل la chambre تاعي، ما كانش بزاف مربشه شيرات. راني حليت الطاقة، نفضت les matelas et tout. donc هادو les crèmes ماشي بلاصتهم هنا، بلاصتهم في ال salle de bain شيرات. donc هادي la crème تاع les boutons، راني هكا سيمانه سيمانتين هكا راني نديرها في وجهي، ما عطاتني aucune réponse. كي عطاتني réponse هكايا نرجعلكم اخبار est-ce que مليحة ولا لا. هنا يعني فاني عاودت مسحت الغبرة في هذيك الطابله، مسحت الغبرة في هذوك كسمو في البيرو، نسيت الاسم. donc فاني الغبرة فاني مسحت في البيرو تاع اختي شيرات. و après كي خملت كاع ال chambre وليت نصلح. donc voilà هنا راني نصلح. après رحت صلحت la chambre تاع ماما كيما راكم تشوفوا. هنايا la chambre راهي نقية، باقي لها نسيق، mais ما سيقتش انا، ما سيقتش parce que كنت عيانه شيرات ما قديتش. هنايا الشمس راهي، خرجت الكرفيطات يشمسو. après شيرات رحت خملت الصالون. الصالون ما كانش بزاف مربي شيرات، donc راني قلعت المخايط باش نفض les matelas وهذيك التقشيره، je sais pas كانت دير فما، mais bon. هنا كاين بزاف شيرات قالوا لي ما عندكمش aspirateur. شيرات عندنا aspirateur mais ما نستعملوش بزاف parce que عجزتو باش نجبدوه وندخلوه، mais bon راني قلت لكم. هنايا راني قلعت هذوك الصوالح فوق كيسموه فوق البوفيه، وليت نمسح فاني في الغبرة. après رحت فاني مسحت الغبرة و les taches فوق la table شيرات، parce que هذه la table دير بزاف les taches تاع اليد. donc هنا راني خملت كاع الصالون، باقي نسيق. بغيت نقول لكم الشيرات ماما سيقت ماشي انايا parce que عييت وما قديتش نسيق. donc هنا في الفطور درنا frites omelette. توحشنا الصيف، تفكرنا الصيف شيرات. هنايا شيرات في les ingrédients تاع les cookies لازم 100 grammes de sucre، 200 غرام تاع chocolat noir، 200 غرام تاع la farine و sachet تاع la levure chimique، 100 grammes de beurre، مغرفة صغيرة تاع la vanille ومغرفة صغيرة تاع كاكاو و زوج حبات تاع بيض. donc انا درت ثلاثة. هنايا بغيت نقول لكم يا عندكم les pépites تاع شوكولا ديرو بال cookies، parce que ال cookies لازم يجي ب les pépites. donc انا ما كاش عندي les pépites. هنايا راني رحت ذوبت شوكولا مع الدهان، ذوبتهم في ال micro-ondes. هنايا راني هرست ثلاث حبات تاع بيض، درت السكر و la vanille، donc خلطتهم très très bien شيرات. من احسن بال pétrin ولا بال batteur باش يتخلطوا très très bien. هنايا درت شوكولا اذابت لي مع الدهن، درتهم مع السكر والبيض. donc هنا راني نخلط فيهم في ال fouet كيما راكم تشوفوا. درت هنايا زدت درت كاكاو شيرات، وليت نخلط مليح الكاكاو. après زدت la farine، كي درت la farine درت la levure chimique، درت مغرفه صغيره وليت نخلط بيدي شيرات حتى ولات لي une pâte كيما راكم تشوفوا. après درت les boules. dommage ما كانش عندي les pépites تاع chocolat، mais c'est pas grave، نتوما عندكم ديروا. وهنا يعني غادي ندخلهم في ال four. هنايا les cookies راهم وجدوا، شوفوا كيف جاو بزاف بنان شيرات. في الشكل تاعهم فاني بزاف شابين. هنا راني قسمت لكم شويه باش تشوفوهم كيف جاو بزاف بنان شيرات. هنايا راني غادي نكمل معكم هذا الفيديو، ان شاء الله يعجبكم. ما تنساوليش like.